السلام عليكم. فيديو جديد على قناة كوزين خديجة باها، دائما مع الوصفات السهلة والاقتصادية. وصفتنا اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بغرير كيجي رائع بزاف، كيجي لذيذ وخفيف وناجح 100%. تبعوا معي المقادير وطريقة التحضير باش تحصلوا على هذه النتيجة، وانا متأكدة انه غادي ينجح معكم واخا تكونوا اول مرة غادي تجربوا، يعني بغرير ناجح من اول تجربة. بالنسبة للمقادير، هنايا خديت زلافة ولا اناء، غادي نوضع فيه 3 الكيسان ديال العنبة ديال الفينو، ماشي السميده رقيقه، الفينو كما كتشوفوا معايا. وبالنسبه للنوعيه ديال الفينو انا غنوريها لكم، هي راه كتشبه السميده الرقيقه، يعني ماشي داك الفينو اللي بحال الدقيق. 3 الكيسان ديال الفينو بالكاس ديال العنبه، استعملت هذه النوعيه هذه كما كتشوفوا معايا. من بعد غادي نضيف معاهم نصف كاس ديال الدقيق الفورس، بنفس الكاس باش عبرت الفينو، هو باش عبرت الدقيق هو باش غنعبر الماء. صافي 3 الكيسان ديال دقيق الفينو، نص كاس ديال الدقيق الفورس، معلقه صغيره ديال خميره حبيبات اولا خميره معجونه اللي عندكم. غادي نضيف كذلك معلقه صغيره ديال الملحه، وغنضيف كيس ديال السكر منسم بالفاني. ما بغيتوش ديروا الفاني ديروا معلقه صغيره ديال السكر، انا كيعجبني الفاني في البغرير وتيعجبني بعض المرات حتى في الرغايف، يعني هادو اذواق كتختلف. ديروا اللي يعجبكم، ممكن ديروا الفاني ممكن تستغناو عليه. كنخلط مزيان. عاد غادي نضيف هنايا كيس ديال الخميره الحلويات فئه 7 غرام اولا 8 غرام اللي عندكم. صافي هادو هما النواشف اللي غادي نضيف اولا اللي استعملت. عاد غادي ندوزو الماء. بالنسبه للماء ولا السوائل، ضفت الكاس الاول كما شفتوا معايا حتى هو كاس العنبه نفس العبار باش درت الدقيق والفينو، وهذا الكاس الثاني كما كتشوفوا معايا. وعاد غادي نضيف الكاس الثالث والكاس الرابع. ما غاديش نضيفو دابا، غنخليه نعمرو ونخليه على جنب ونضيفو تدريجيا. بالنسبه للماء هنا راه ماشي سخون نهائيا، عرفتوا الماء كيكون دافي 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 دافي، ما يحرقكمش في يديكم نهائيا، غير كتحسوا به دافي فقط. هنايا كتخلطوا باش ما بغيتو خلطوا بهذا ولا خلطوا بالكاس ديال الخلاط الكهربائي ولا خلطوا في الهاشوار اللي بغيتو خلطوه فيه. صافي هنايا كنخلط. وعاد غادي نضيف داك الكاس الرابع، ضفتو كامل دفعه واحده لان الخليط جاني ثقيل، يعني ما نحتاجش مازال نبقى نضيف شويه بشويه. صافي من بعد انا كنبدا نخلط مزيان مزيان مزيان، سواء بهذا ولا بالكاس ولا بالهشوار، كتخلطوا حتى كيطلعوا لكم الفقاعات بحال هكا كما كتشوفوا معايا. وحتى هذاك الفينو كيتخلط مزيان، يعني ضروري من هذه العمليه تقريبا واحد 5 دقائق نتوما كتخلطوا حتى كتحصلوا على هاد الفقاعات. هادو من الحوايج اولا من المراحل اللي كيخليو البغرير ديالنا ينجح. والخليط اولا البغرير ديالنا كيخصو يكون القوام ديالو ماشي داك القوام اللي جاري بزاف وماشي ثقيل. ولا باقي خصكم الماء راه غادي يقدر يكفيكم، اولا تقدر تزيدوا واحد 4 كاس ديال الماء فقط. ردوا بالكم باش تجيبوا الكميه ديال النواشف مع الكميه ديال الماء. صافي ملي ديروا داك 4 الكيسان، شوفوا ديك الساعه الخليط ديالكم. هنا الخليط ديالي انا غطيته خليته يرتاح واحد 2 دقائق المقاله، بما غير جمعت المكونات فاش خدامت الكيسان وداكشي كامل. مباشره كندير المقيله تسخن على نار اللي كتكون مجهده، ماشي نار مهيله. انا درت النار اللي كتكون مجهده، ادير بغريره الاولى وهذه الثانيه درت النار اللي كتكون مجهده. من بعد ضفت واحد المغرفه ديال الخليط ديال البغرير اولا 2 مغارف اولا نص مغرفه على حسب الحجم ديال المقيله ديالكم. كنجهد النار وتنخلي البغرير حتى كيطيب كامل كما كتشوفوا معايا، وما كتبقاش العجينه نهائيا. من بعد كنحيد البغريره ديالي كما كتشوفوا. وهنايا ملي كنحيد البغريره كندير مقله لتحت لافابو، يعني كنفزقها من التحت اولا كنخوي على الماء غير من التحت لداخل لا، يعني كنبردوها على برا لداخل لا. كنعاود عليها المغرفه ديال الخليط ديال البغرير، والنار كتكون مجهده حتى كطيب على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. راه كتبقى طيب شويه بشويه بشويه، وكيجي البغرير خفيف ورائع وناجح 100%. بالنسبه للكميه ديال الخليط العجين ما تضيفوش بزاف، الا درتو بزاف غتجيكم بغريره منفخه وغليظه. درتو غير شويه راه غادي تجيكم خفيفه. وفيما تبغيو طيبوا البغرير كتفزقوا المقله من على برا، كديروها تحت الروبيني ولا كديروا شي بانيو فيه الماء وتتحطوا فوق منه المقله ديالكم، يعني كتفزقوها غير من على برا الداخل لا نهائيا. من بعد ما كتفزقوها تاني مباشره كتحطوها فوق النار اللي كتكون مجهده. كتضيفوا الكميه ديالكم ديال الخليط ديال البغرير وكديروا بالكم معاه حتى كيطيب. من بعد كيكون هذا هو الشكل ديالو كما كتشوفوا معايا كامل، كيجي فحال هكا، كيجي خفيف ومهوي ورائع ولذيذ وناجح 100%. نتمنى تجربوه، انا متاكده غادي يعجبكم. ساهل، ما فيش الوقت ولا المكونات ولا مجهود، غير كيوجد. غير تبعوا المكونات وطريقه التحضير ان شاء الله ينجح معكم. شكرا جزيلا على حسن المتابعه، دمتم في رعايه الله، والى اللقاء في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله. والسلام عليكم.